بالحفلة. شوفوا هون حطوني، حطوني بغرفة ممنوع اطلع. يعني كيف يعني بدي اطلع؟ I can't go out. Okay. دقيقة وهي هيجيبوا لك المدام. يلا، عم ممنوع اطلع؟ ممنوع. كيف يعني؟ كيف يعني؟ مش فاهم. بدي احضر جورج. Sorry sorry على اللي صار، بس يعني انا كنت مبسوط بس عليهم. بس انتوا عم بتوقفوا بالمخرج والمدخل بخرب الدنيا لانه كله بس عم بتجمع. انتوا مشاهير عندهم، sorry. نحن اسفين والله، كنا بس انا عليك. انت عامل مشاكل. انت عامل مشاكل. طب الناس اللي واقفين برا كيف بدي تتصوروا معاهم؟ فيكم تتصوروا برا ال arena، ما توقفوا باي طريقه. بعرف شو شعرات وحركات. بدك ايانا نتصور برا؟ بالشو؟ يعني خلص. جماعة ثائر.